بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله نكمل يونت 2 الوحدة الثانية للصف السادس الابتدائي. إن شاء الله يبقى الشرح من كتاب المعاصر. نبدأ listen 2 الدرس الثاني. how is the weather اللي هو الطقس in your city. بيسأل هنا على الطقس في مدينتك. weather اللي هو الطقس. شوف أهم الكلمات. weather الطقس. shade اللي هو الظل. wet مبلل. windy عاصف. warm دافي. rainy ممطر. outdoors بالخارج. sunny مشمس. clouds السحب. شوف بقى اكسترا فوكابلري كلمات إضافية. هات قبعة. clear صافي واضح. dark مظلم أو غائم. heat حرارة. sunglasses نظارة شمسية. dusty يعني غبار. strong قوي. waves اللي هي أمواج البحر. indoors بالداخل. قلنا outdoors بالخارج، indoors بالداخل. شوف تصريفات الأفعال. stayed checked protected. الأفعال irregular أفعال غير منتظمة. wrote fly flew drank wore. important expressions and prepositions. tell about يعني يخبر عن. full of dark clouds ملبد بالغيوم. rain heavily يعني تمطر بغزارة. clear sky سماء صافية. protect from يحمي من. stay indoors يبقى بالداخل. write back soon عاود الكتابة قريبا. check the weather تحقق من الطقس. sit in the shade يجلس في الظل. take care of يعتني به. choose the correct answer from ABC or D. 1 when it's hot لما الجو يبقى حار. people drink water بيشربوا مياه. and rest in the shade ويستريحوا في الظل. يبقى shade اللي هو الظل. I like looking at the high أحب النظر إلى إيه؟ at the high in the sea في البحر. يبقى at the high waves الأمواج العالية waves. it's windy يعني الجو مليء بالرياح. windy and the sky والسماء is full of dark clouds اللي هي سحب ملبدة بالغيوم. in weather طقس ايه. people should drink a lot of water يجب على الأشخاص ارتداء drink شرب a lot of water مياه كثيرة. يبقى in hot weather في الطقس الحار. 5 the streets الشوارع are because it's raining heavily انها بتمطر بغزارة. يبقى the streets are الشوارع ايه؟ wet يعني مبتلة. we wear hats بنرتدي قبعات to ourselves from the sun من الشمس. يبقى to protect لحماية أنفسنا. to protect ourselves from the sun من الشمس. some people بعض الأشخاص like to check the before قبل they go outdoors قبل ما بيخرجوا برا. to know it's hot or cold الجو حار أم بارد. يبقى check the weather يحبوا يعرفوا أنباء عن الطقس. listening and reading الاستماع والقراءة. what is the weather like in Egypt today بيسأل على الطقس في مصر. ده هنا ايميل اهوت. ايميل تو هكتب العنوان البريد الالكتروني للي رايح له الايميل. للي رايح له الايميل جون. وفروم اللي كاتب الايميل عنوان اللي كاتب الايميل. بعد كده subject الموضوع عن weather الطقس in Egypt. Hi John, how are you? I want to tell you about the weather in Egypt today.
عايز يقول له هيقول له عن الطقس في مصر، أحوال الطقس في مصر. It's very different from one place to another. يعني الطقس مختلف من مكان إلى آخر. In Alexandria في اسكندرية it's windy. الجو بيبقى مليء بالرياح and rainy ممطر. The sky السماء is full of dark clouds. يعني مليئة بالسحب الملبدة بالغيوم. And the waves والأمواج are high عالية. People are staying indoors. الناس بتبقى موجودة بالداخل because بسبب it's cold إن الجو بيبقى برد. And the streets والشوارع are wet مبتلة. Some shops بعض المحلات are closing early يعني بتقفل بدري. ده بالنسبة للطقس في اسكندرية. دخل بقى هنا على الطقس in كايرو في القاهرة. in كايرو the weather is warm and sunny. يعني الجو في القاهرة دافي وصاني مشمس. people are walking in the street. يعني الناس بتمشي في الشارع. children are playing in the parks. والأطفال بيلعبوا في الحدائق. some students بعض الطلبة are doing their homework. بيعملوا الواجب بتاعهم outdoors بالخارج. I can see birds flying in the clear sky. يعني بشوف الطيور وهي طايرة في السماء الصافية. كده قال الطقس بالنسبة لاسكندرية والطقس في القاهرة. هنا هنقول بقى في أسوان. In أسوان it's hot. الجو حار. The sun is very strong. والشمس حامية قوية. And the sky is clear. والسماء صافية. Farmers water their plants. هنا water ده verb معناه يسقي أو يروي. المزارعين بيروي المزارعين their plants نباتاتهم early مبكرا in the morning في الصباح. People drink lots of water. الناس بتشرب مياه كتير. wear hats بيرتدوا القبعات. and sunglasses النضارة. and sit in the shade وبيجلسوا فين؟ shade اللي هو الظل. to protect themselves لحماية أنفسهم from the sun من الشمس. now Egyptians are checking the weather. دلوقتي المصريين بيراجعوا الطقس to help people to care of لمساعدة الناس بالعناية ب their homes منازلهم and plants النباتات. What is the weather like in your city؟ اسألوا بقى الطقس عامل ايه في مدينتك. رايت باكسون your friend يوسف اللي بعت الإيميل يوسف. هنا هنتكلم على زمن اسمه زمن the present continuous tense زمن المضارع المستمر. usage الاستخدام. we use the present continuous نستخدم المضارع المستمر to talk about actions happening now عن أحداث التي تقع الآن. actions happening now. نروح على الفورميشن التكوين. affirmative statements الجمل الخبرية المثبتة. I تاخد am. he she it تاخد أو singular noun أو الاسم المفرد ياخد is. you we they plural noun والاسم الجمع ياخد are. ودي الاختصارات بتاعتها. بعد كده الفيرب بضيف له ing. يبقى بعد am is are بضيف للفعل ing. هنا مدينا مثال اهو. he is playing football now عن احداث بتحصل دلوقتي. ادي كلمة now الان وهي خدت is وبلاي ضفت لها ing. negative statements الجمل الخبرية المنفية. I قلنا بتاخد am عشان انفيها اقول I'm not. he she it والاسم المفرد singular noun تاخد is وانفي ب isn't. بعد is احط not او isn't. you we they او plural noun او الاسم الجمع نستخدم معاها are وانفي بنوت او اختصرها ب aren't واختصر is not ب isn't. وبعد كده بضيف للفعل ing. هنا بالنسبة لصيغة الاستفهام لو السؤال ب yes or no question نستخدم am is are طبعا في بداية السؤال. بعد كده السبجكت الفاعل. بعد كده الفيرب بلس ing. ادي مثال اهو. are you watching TV now؟ هل بتتفرج على التلفزيون دلوقتي؟ are you في الإجابة بتبقى yes I am أو no I am not. is he doing his homework؟ هل هو بيعمل الواجب بتاعه؟ أقول no he isn't أو yes he is. هنا في حالة السؤال بأداة استفهام WH question وزي where when what
بجيب أداة الاستفهام وبعد منها ام از ار وبعد كده السبجكت الفاعل وبعد كده الفيرب بلس اي ان جي. واتس هي دوينج ناو، ادي السؤال ادي وات اهي، جبت بعدها از بعدها الفاعل هي ودو ضفت لها اي ان جي. في حالة ان الفعل بضيف للفعل اي ان جي، لو الفعل منتهي باي بحذف الاي واضيف الاي ان جي. في ايه؟ في حالة ان انا ما بسمعش صوت الاي، قلت سايكل سايكل ما سمعتش صوت الاي يبقى بحذف الاي وبضيف اي ان جي. ست فعل منتهي بحرف ساكن كونسونانت وقبليه حرف متحرك بضاعف التي واضيف الاي ان جي. فيد، اما هنا لو الحرف الساكن اهوت اللي هو دي قبليه حرفين اتنين متحركين يبقى بضيف الاي ان جي ما بضاعفش الحرف. هنا لاي لو الفعل منتهي باي اي بحول الاي اي لواي واضيف الاي ان جي. هنا بالنسبة للكلمات اللي هي بتدل على الزمن، now الآن، at the moment، look انظر، listen، right now، دي كلمات لما بنلاقيها في الجملة فنسبة كبيرة جدا بنستخدم البريزنت كونتينوس المضارع المستمر. ماجد is، طبعا قلنا am و is و are بلس الفيرب بلس ان جي قبليه ضيف لها اي ان جي. ماجد is playing tennis in the club now، بيلعب تنس في النادي دلوقتي now، يبقى ده الزمن بيعبر عن احداث بتحصل دلوقتي او اثناء الكلام. are طبعا فعل هنا مضاف له اي ان جي وهنا يو يبقى استخدم are. are you eating your lunch at the moment؟ ندى is يبقى براكتس بضيف لها اي ان جي بس بحذف الاي واضيف الاي ان جي. My dad is working، work بضيف لها اي ان جي. The students الطلبة دي جمع تاخد ار وادي الفعل مضاف له اي ان جي. Where دي أداة استفهام، هنا going الفعل مضاف له اي ان جي، وهنا طبعا هنستخدم بعد where أداة الاستفهام am is are، هنا يو هتاخد ار. 7 we are helping، we are helping our mom in the kitchen، يبقى are برضو بضيف للفعل بعد help بضيف له اي ان جي. هنا يو ادي الفعل playing اهو مضاف له اي ان جي، are بتيجي مع يو. are you playing tennis today، اللي بتلعب تنس النهارده، طبعا are you بتبقى في السؤال I am، yes I am. They are enjoying their vacation at the moment، يبقى لم at the moment اهي من الكلمات اللي احنا لسه قايلين عليها بتدل على الزمن. زي تاخد ار وهاف ضفت لها اي ان جي بس احذف الاي من هاف. she is studying for her exams at the moment، بتذاكر عشان امتحاناتها. look برضو من الكلمات دل على الزمن، look و listen. look they are يبقى اضيف لسايكل اي ان جي بس احذف الاي واضيف الاي ان جي. حسن اند نور دي كده جمع يبقى نستخدم معاهم ار وواتشنج مضاف لها اي ان جي. حسن اند نور ار واتشنج ا موفي ناو، بيتفرجوا على فيلم دلوقتي. وير ار زي سبيندنج زير فيكيشن، فيكيشن اللي هي الاجازه. ذا بويز جمع خدت ار وبضيف للفعل تيك اي ان جي يبقى تيكينج فوتوز بيلتقطوا صور. طبعا بحذف الاي في حاله ان انا بضيف الاي ان جي، في حاله ان انا ما سمعت الصوت الاي قلت تيك ما سمعت الصوت الاي، اما لو انا سمعت صوت الاي بسيبها زي ما هي واضيف الاي ان جي زي بي being، see seeing. We are playing with the balloons at the moment، يبقى قلنا برضو at the moment اهيت من الكلمات دل على البريزنت كونتينوس المضارع المستمر. وي تاخد ار وبلاي ضفت لها اي ان جي. هنا ده سؤال يبقى بعد اداه الاستفهام ام از ار. نهى اند داليدا ده كده جمع يبقى نستخدم ار، وادي دو مضاف لها اي ان جي، وادي الكلمه الداله اللي هي ناو. امينه از وباي اضيف لها اي ان جي. هنا ويرنج الفعل اهو مضاف له اي ان جي يبقى عايز ام از ار، شي هتاخد از. نسمة is doing her homework now، بدل yesterday بالامس لا now اللي هي الان.
هاني and Yusuf are trying to build a house. Choose the correct answer from A, B, C or D. 1. What are am is are يبقى عايز verb plus ing يبقى doing. I am عايز فعل plus ing يبقى practicing. For the football game. علي and طارق كده جمع خدنا are وعايزة فعل plus ing يبقى running. For عمر is organizing يعني بينظم a party حفلة. For the end of the exam في نهاية الامتحانات. 5. She is playing with her dog in the park at the moment. Where are they going now الآن. Are you washing the dishes هل بتغسل الأطباق. هنا فعل بلس ing having اهي يبقى عايز am is are she هتاخد is. 9. Why are you shouting. عادل ليه انت بتزعق يا عادل ليه معلي صوتك. Why are you shouting. General exercise on lesson 2 تدريبات عامة على الدرس الثاني. listen and circle ده سؤال listening سؤال استماع. قلنا من الأفضل في سؤال الاستماع نقرأ الأسئلة والاختيارات الموجودة عليها قبل ما نسمع نص الاستماع. Choose the correct answer from A, B, C or D. 1. If the streets لو الشوارع are wet مبتلة it means it's raining إن الجو كان ممطر. raining heavily يعني كانت بتمطر بغزارة. 2. We wear hats بنرتدي hats اللي هي قبعات to protect ourselves from the strong sun من الشمس. protect يعني بنحمي. My mom is cleaning the room right now يعني الآن بتنظف الحجرة is cleaning. My sister هنا فعل plus ing drawing يرسم يبقى my sister مفرد تاخد is. my sister is drawing a picture بترسم صورة at the moment في الوقت الحالي. weather اللي هو الطقس warm دافي أو الدورز بالخارج protect يحمي. It's very important for us يعني من المهم لنا to check the weather ان احنا نشوف الطقس daily يوميا. when the weather لما الطقس is warm يكون دافي and sunny مشمس many people enjoy spending time بيقضوا وقت جو مشمس ودافي يبقى enjoy spending time outdoors بالخارج. they wear hats and sunglasses بيرتدوا القبعات وسانجلاسز النضارة to protect لحماية to protect themselves أنفسهم from the strong sun من أشعة الشمس. نروح على سؤال القطعة. I am يوسف I am in grade 6 يعني في الصف السادس. I have many friends عندي أصدقاء كتير from different cities من مدن مختلفة in Egypt في مصر. yesterday بالأمس our teacher asked us to do research طلب مننا ان احنا نعمل بحث about weather عن الطقس in Egypt في مصر. I called my friend علي اتصلت بصديقي علي from Alexandria اللي هو من اسكندرية and we talked together واتكلمنا سوا about the weather in Alexandria عن الطقس في اسكندرية. in Alexandria it's rainy جو بيبقى rainy ممطر and the streets الشوارع are wet مبتلة so لذلك people are staying indoors عشان كده الناس بتبقى داخل المنازل and some shops وبعض المحلات are closing early تقفل مبكرا. there are many beaches في شواطئ كتير in Alexandria where the waves الأمواج are high الأمواج بتبقى عالية. عمر my friend from أسوان بقول على عمر بقى بقول عمر ده صديقي من أسوان. told me قال لي about the weather عن الطقس in his city في مدينته. in أسوان في المدينة it's hot الجو حار. people drink lots of water يبقى هنا ده هتبقى إجابة السؤال الخامس. إجابة السؤال الخامس people drink lots of water بتشرب مياه and wear hats and sunglasses to protect themselves from the sun
ده هتبقى إجابة السؤال الخامس. Choose the correct answer from A, B, C or D. The opposite of the underlined word high. Opposite يعني عكس، عايز عكس high مرتفع، يبقى low منخفض. عمر is from، عمر من أسوان. Answer the following question. Question number 3. Where are shops closing early in Alexandria? Why؟ لماذا؟ Because the weather is rainy. لأن الطقس بيبقى rainy ممطر. What is the weather like in أسوان؟ الطقس بيبقى عامل إيه في أسوان؟ It's hot. hot يعني الجو حار. How do people protect themselves؟ الناس ازاي بتحمي نفسها from the sun من الشمس؟ ده رقم 5 ومجاوبين عليه في القطعة. Question number 5. What is the weather like in Cairo؟ الطقس عامل ايه في القاهرة. Children are playing in the parks. هنا طبعا look قلنا من الكلمات دالة على البريزنت كونتينوس المضارع المستمر، يبقى the birds جمع تاخد ار وفلاي فلاي ان جي. we aren't wearing يعني احنا مش مرتدين our heavy jackets جواكت تقيلة at the moment because it's hot لأن الجو حار. سؤال بانكتويشن، الاي تبقى كابيتال. It's very rainy in Alexandria. Alexandria طبعا اسم مدينة، اسم قرية، اسم دولة، لازم يبقى أول حرف كابيتال. الاتش تبقى كابيتال. هاو معناها كيف، يبقى نعمل كوتشن مارك علامة استفهام. الباراجراف من 60 كلمة عن ماي فيفورت ويزر، طقس المفضل، مجاب عنه في نهاية الكتاب.